بحلقة الميلاد. بدكم ترحبوا معي بضيفينا المميزين لليلة، الإعلامية رابعة زيات وفريق صور، والمبدع جورج خباز وفريق مدينة البترون. صور كثير بتشبه البترون، بتمتاز بجمال نسائها. ولا رشا انتبهوا مننا، ما فيكمش علينا. أهلا ببابا نويل يلي واصل على نويل. أكيد نور عليكي. كلنا للوطن، الجمعة 9:30 المساء على الجديد.